اهلا بكم ومرحبا بكم عندي، ونقول لكم يعني ان شاء الله تكونوا بخير نتوما والعائلة الكريمة، الوالدين، الاخوة، الاخوات. نبداو دايما نصلوا على النبي مع بعض. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين وسلم تسليما كثيرا. Donc درت لكم post باش نشوف يعني تصوتوا تصويت على اي وجهه رايحين نروحوا لها هذه المرة، ورايحه بالضبط نتكلموا على الفيديو اللي فات. الفيديو اللي فات نقول لكم شكرا، شكرا على التفاعل، شكرا على التعليقات الطيبة، شكرا على الكلام الطيب، وهذا يحفزني اني كل خطره ننشر لكم ولا نجيب لكم فيديوهات يعني فيها حاجة فايده مفيدة، اماكن ما تعرفوهمش، يعني اللي يروح فينا يوري لخوه ما فيها والو، هذه حاجة فيها خير للجميع. اذا اليوم الوجهة تاعنا المرة اللي فاتت كانت الوسط الجزائري، يعني كنا في الوسط في البوليده، مدينة البوليده. هذه المرة ارتأيت اني نروح من جهة اقصى الغرب الجزائري، يعني رحنا تقريبا الحدود مع ولاية تلمسان. Donc قلت لكم كنا في الاقصى الحدود الجزائرية، هي مدينة مغنيه اللي تابعه لولاية تلمسان. Donc شدينا الطريق دائما نصلوا الفجر تاعنا ونتكلوا على ربي وندعو، ودائما دعاء السفر ما ننسوش، ونقضبوا الطريق. احنا عندنا بين يعني وين نسكن والحمام اللي انا رايحين له واحد تقريبا 250 كيلومتر حتى 300 كيلومتر، اذا شوية طويل بعيدة المسافة. على هذيك نضنا بكري وخرجنا، كانت 6:15 ولا خرجنا تاع الصباح، مع الحال صايرة يبان بكري. Donc قضبنا الطريق، وحاجه اللي تلاقيناها في الطريق لقينا الضباب، لقينا الضباب بزاف في حدود ولاية معسكر. تما لقينا عند المحمدية، يعني كان ضباب كبير كبير كثيف كثيف، وعلاه بها واحد éviter السرعة. Donc وقضبنا هنايا، ها هنايا انا راهي تبان مدينة تلمسان، مدينة تلمسان العتيقة. Donc هاد الحمام اللي رانا رايحين له تابع لولاية تلمسان، donc وبالضبط تابع لدائره مغنيه. Donc احنا اول حاجة نديروها نروحوا نفوتوا طبعا على تلمسان، ما دخلنا لهاش تلمسان. علاش؟ خاطر ال projet تاعنا كان اننا نحمو ومن بعد نروحوا لمدينة مغنيه. Donc تلمسان نبغي انا كي نجي نجيها وحدها، ندير نهار في مدينة تلمسان. Donc هنايا وصلنا الحمام بوغرارة. حمام بوغرارة من أعرق يعني أقدم الحمامات في الجزائر، وأنا من أفضل الحمامات اللي نبغيه نحبه ونشتهيه ونحس روحي فيه à l'aise 100%. أولا شوفوا ال complexe المركب كي شباب، مركب خادمينها غاية، يعني مهتمين به. وصادف هذا اليوم أنه لقينا يديروا في الأشغال les travaux، راهم يجدوا la rénovation نتاع les piscines، وغادي كي يكملوا les piscines، يعني كاين بلاصة دوك نوريها لكم بعد راهم يخدموا فيها، كي يكملوها والناس تروح لهذيك البلاصة غادي يعاودوا يجدوا الحمامات القديمة اللي فيهم les baignoires، parce que les baignoires شوية كي شغل قدامو، كاين اللي تصدى وكل شيء. Donc قالوا لي انا العمال تما كانوا هدرت معاهم، قالوا لي غادي كلشي نعاودو نجدوه. Donc واقفين عليه ما شاء الله، يعني يعطيهم الصحة. Donc هنا قبل ما نمشي لكم للاسعار نتاع الفندق، هنا بغيت نوريكم غير داخل هنايا. هذه هي c'est-à-dire la cabine او الماء يشوف يدفع، وشوفوا الماء تاعه ما شاء الله للبشره، للشعر، le corps تاعك. شوفوا تحسوا روحكم دايرين. كي تخرجوا من الحمام تاع بوغرارة دائما الناس يسقسوكم، يقول لكم وجهكم راه صافي، يصفي الوجه، يصفي le corps، وتاني مليح للشعر، ماشي كيما تاع حمام الوان. حمام الوان l'inconvénient تاعها c'est que الشعر يفسد الشعر parce que فيه الكبريت، ولكن تاع حمام بوغرارة العكس، العكس تماما. donc هنا راني نوريكم هنا في المركب، وهذا هو الفندق، هذا اللي راكم تشوفوا فيه، هذا الفندق الداخل فيه les chambres، فيه المساج، يعني تبغي دير ال massage، la cure، mais تبغي دير ال cure، يعني كاع علاج بالمساج، فيه سبا، فيه la piscine، فيه كلشي. انا دخلت سقسيت على الاسعار. اذا سعر الشقة، سعر الغرفة لشخصين ب6000 دينار جزائري، يعني 600,000 لليله. وبالنسبة les bungalows اللي راكم تشوفوا فيهم من هذوك البيضين، هذوك c'est des bungalows، كي سقسيته قال لي ربعة أشخاص 700,000، 7000 دينار جزائري، وخمسة أشخاص 8000 دينار جزائري اللي هي 800,000. donc هادو هما الأسعار بالنسبة للشقق les bungalows، وبالنسبة للغرفة قلت لكم غرفة 600,000 وطلع، إلا كنتو كتر يطلع السعر طبعا. donc هنا دخلنا، كملنا ودخلنا لمدينة مغنية. مغنية اللي نبغيها، شوفوا كل شيء فيها ماشي المدينة شابة ولا لا، ناسها طيبين طيبين طيبين، واحد الطيبة، واحد الظرافة، والحاجة اللي تعجبك فيها الماكلة تاعهم، يعني خبزهم، كسرتهم، طواجينهم، كلشي كلشي بنين بنين بنين. يعني كي تدخل تاكل، وغادي نوري لكم افضل مطعم في مدينة مغنية. كي تجي المغنية ما تروحش لهذوك اللي هم في البلاد، لا صار هذوك يبيعوا غير دجاج وحاجة خفيفة، non، غادي نوري لكم المطعم، احسن مطعم في مغنية. donc قبل نديرو جولة مع بعض. هنا هذه هي مدينة مغنية، هذا يسموها ساحة الفنانين. هنايا وراهم دايرين les pots، منا مي تبغوا تطلعوا لل marché قضبوا هذا الطريق، يعني la sortie الاولى نتاع مي تدخلوا من ولاية مدينة مغنيه تقضبوا يعني الدورة الاولى، طلعوا معاها مع هذيك ساحة الفنانين باش تخرجوا في ال centre-ville نتاع مغنيه، وين كاين هذاك ال monument تاع البريق، نتاع البراد تاع لاتاي اللي معروفين به، parce que هما معروفين بلاتاي ومعروفين بالكسرة، يعني الخبز ما شاء الله عليهم، خبزهم شباب وكبير كبير، يعني خبزة ياكلوا فيها خمسة ولا ستة، ماشي غير واحد ياكل فيها. donc هذه هي مدينة مغنية، وكاين المدينة القديمة وكاين المدينة الجديدة. هنا هذا السوق، هنا هذا هو ال centre-ville، السوق كل واحد وش يبيع، تلقى الخردة، تلقى الخضرة، تلقى كل شيء كاين. انا اللي ديت، ما نكذبش عليكم، النعناع لقيت عندهم ينباع ولا اروع، شباب شباب بزاف، مع خطا خطا نديرو لاتاي. donc هذا هو السوق، غير بغيت نوريكم غير جولة خاطفه. ومن بعد كاين تدخلوا كاين ال marché وين يبيعوا التوابل. مغنيه معروفة بالتوابل، توابل حاجة مغنيه، يعني اشري على روحك. انا كل رمضان يعني نجيب من توابل مغنيه. donc دوك نحاولوا باش ندخلوا هنايا دايما هذا السوق، حاولت باش ما نصورش النساء، حاولت يعني على كنت éviter. donc هنايا ما قدرتش نصور مليح. دوك ندخلوا لل marché مع بعض. donc هذا هو السوق برا، كاين السوق برا وكاين السوق الداخل، السوق المغطاة، marché جاي داخل. دوك تشوفوا الحاجة اللي غادي هذيك الخبز، شوفوا خبزهم ولا اروع، كل خبزه ب5000، بصح خبزه خبزه ماشي. وهنا يبيعوا اللي حوستوا عليه، المكسرات، la poterie، السلل، الصحف، الطواجين، كل شيء عندهم، كلشي. وهنايا ثاني اللحم، وكاين قلت لكم دائما الكسرة هي اللي تعجب، هي اللي كاين تاع الشعير، كاين تاع pain complet، كاين normal، كاين تاع الكوشة، كاين تاع الطاجين، وانتوما وما تبغوا تشرو. donc هنايا وهذا ال centre commercial تاني. هنا بغيت نوريكم بعض اللقطات تاني. يبيعوا كل شيء، الطواجين من راهم يبيعوا التوابل. شوفوا التوابل وين تروحوا تلقوا في مغنية، في كل بلاصة كاين التوابل. بصح انا ننصحكم تاع بوشيخي، توابل بوشيخي. هنا هذا هو المطعم اللي قلت لكم عليه اللي يسموه الرايس، مطعم الرايس اللي مقابل مركز الجمارك. كي ديروا في ال GPS ولا سقسوا راه كاين مركز تاع الجمارك مقابلهم مباشرة. donc الطريق تقدم منها تخرجت تاع مغنية. donc ها هي، هذا هو المركز تاع الجمارك. دوك نزيد نزوميه لكم. هنا هذا هو هذا المركز تاع الجمارك، ها هي. alors راه مقابله مطعم الرايس. شوفوا ولا اروع في البنه. دوك نوريكم احنا شدينا. شوفوا اي حاجة واللي عجبتني فيهم، شوفوا ترحب، يرحبوا يرحبوا يرحبوا، واحد الاستقبال والله لا تحشموا من كثرة اللي استقبلوكم مليح تحشموا. انا بعد حشمت من داك الراجل اللي قاعد يستقبل فينا، يستقبلوكم service rapide. ما شوف راك مجمع، ما تجي غير تكوموندي حتى راهم يحطوا لك. هذه حريره، ريح حريره روعه. وديت انا حبه بسطيله كنت بديت فيها، دينا salade variée غير باش نقول لكم السومه السعر شحال جانا. donc وزدنا هذا الطاجين هنا، هذا individuel، تبغي تاع زوج، تبغي تاع ثلاثة، تبغي ربعه، نتوما ما تكون جماعة. فيه كاع اللحوم الحمراء والدجاج، les boulettes، البرقاز، وزادني الفلفله حارة كي الحميس، وزدت ديت تاني des côtelettes grillées. هادو كاع راكم تشوفوا فيهم جات 370 ألف، 370 mille. يعني باش تاكل هاد الماكلة. وشوف والله العظيم لا ما قديناش نكملوا يعني الماكلة من كثرة لي كانت بزاف وكانت بنينه. ان شاء الله يكون عجبكم هذا الفيديو، نتلاقوا في فيديو اخر والسلام عليكم.